صارت شهقت شهقة كبيرة هبة وصارت بدها تغطس. رفعت رجليها لفوق وإيديها، والمحرمة كانت ماسكتها في إيدها. خاف الشرط كتير وخبى هيك إيديه على بعض، والفيل تخبى وراء الحيط، والفار رفع إيده ورجله خاف إنه يطير. عطست هبة عطسة قوية زي العاصفة، طار الشرطي وطار الفار والورد تنتف. هبة وقعت محرمتها وهي عم تغطس. هبة انحرجت قدام الفيل شو صار معها. الفيل كان يتفرج من بعيد، بس هو مبسوط ان الشرطي طار والفار طار كمان. صار الشرطي يتطلع على الهبة شو صار معها. قرب الفيل طخة واخذ المحرمة واحترم وقدمها باحترام لهبة. قالها تفضلي يا هبة، هاي محرمتك اللي وقعت على الارض. هبة استحت كتير منه، حطت ايديها على تمها خجلانة كتير.